كريزي هبلونا مع سمير غير الهول، رمزي بالغربة مغروم، دادي من الخدمة محروم، يسلم بكري خرم اليوم الجن يخلع فينا. انت داك الكبش وحطيته خباط ذبحته. سليمة حنا ما شفت تحت الرقبة وقع جيفتو. سمير راك تعرف غيرتني واحد الطفلة لقات هي الدواره، انا ما ذبحت ما والو، درت روحي خويا ذبحو. اي من هكذا كل عام دير لي هكا. صورني يا خباط، روح صورني، روح ديدي سيلفي. يا c'est bon خو، ها c'est bon يا خو، زيد صورني يا خباط، زعما انا ذبحت. زعما انت ذبحت. يا اصبر ندير شوية دم، اصبر ندير شوية دم. اي راه انا راح. واش وانت ذبحت؟ شوف صباح ربي، انا الاول في الحومه هذه. ماكش كذب. هاي الدبشه. اسمع. وشنو؟ ما يهديكش ربي تروح تذبح هذاك الكبش. الجيران كاع ذبحوا وراهم وش من ريحه الكبده وش ما باش انا وشنو، غير انت الرجال يذبحوا الله الله، راهم دوك يتفطروا وانت قاعد مقابلني ومقابل الكبش. انا ما عندي ما ندير، انا الكبش ما دار لي والو، حيوان ما يغير، انا بنادم نذبحو، الكبش ما نذبحوش. تكذب تكذب تكذب. والله ما نكذب. انت نملة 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 ما تعرفش تقتلها، واش داك للكبش؟ واش ندير؟ boucher مغلوق ولا جاي تفطر تحت في الحومه يذبحني، ما عندي ما ندير. اسمع دير راسك شنو؟ خذ راحتك، ربي ولا عمل شيء اخر. تربيه يا ربي واش ندير؟ كيفاش هذا تربيه؟ خلاص درت روح ال abattoir، خلاص. هيا هيا ال abattoir. وسمير مازال ما ذبحتش. ربعه. واش بيت تضحك؟ كبير بصح خويا، صح عيدك. ندير ال abattoir. 216. واش طبيب؟ كيفاش مغماي؟ دوك نشوفو. هاد الدخلة برك الريه تاعو كاع محروق. انا الكبش تاعي ما يكيفش. الكبده les points noirs، او معمر ب les points noirs الكبش تاعك خو. لا انا الكبش تاعي ما يسمعش نصرو انايا، كيفاش les points noirs هذا؟ واه ما عجبنيش هاد الكبش، وزيد شوف مزرع كامل، باينين كانوا مزرقينو بالضرب، الكباش كاع ضربوه الكبش تاعك هذا. كيفاش ندير؟ خاص يسمع منين يدخل لي عندنا طبيب. 216 كريزيل. بسم الله خو بيناتنا. نرقيلو ولا كريزيل؟ خو رقيلو يا خو رقيلو. ايه رقيلو. هامليك خو هامليك. هامليك. 217 كريزيل. oui راني جاي. انت يا صارت لك كيما جارنا تاع ال sixième. هو سيدي يذبح normal، كي جا يذبح الكبش ما خلاتوش مرتو. لا طلعنا ليها قلبتها، راني نقول لك، قالت لنا راجلي terroriste، كي قلنا لها علاش خليه يذبح كبش normal، قالت لنا نخاف لو كان كي يذبح الكبش يذبحني انا في الليل. هذا ماشي normal هذه. انا بابا شريكي criminel، عباك اليوم واش دار مع خويا صغير، بابا اللي ذبح خويا صغير وشنو؟ وليدي هاد العام انا نذبحها، العام جاي تذبح دبر راسك. يا ما خدمناش راجل، العام جاي لازم تذبح، لازم. شوف ايش يذبحوا، شوف. بسم الله اللهم انه منك واليك. ما كان والو، اش بيك وليدي؟ ما كان والو. اسمح لي دادي، ما بالك ماشي normal خويا العزيز، كيفاش يذبح قدام خوت الصغير؟ غادي يذبح كاع الدار بالك. اي normal تعود عندنا موح criminel، كش ما تسحق ولا كاش crime ولا يعطيه. مليح موح. normal. اوجا اوجا. اوه اش بيك خو، غير الخير، واش بيك؟ هذا ما قدرتش. ريح خو ريح، العيد العيد، سلم سلم. نسلم ما والو، اللي هنا مغلوق c'est bon. واش كليت؟ الله كليتهم كاع، بوزلوف، العصبان، الدواره، ال côtelette، ما طلق حتى حاجة لا غالب. اما حطي لي نسقاوه راني جاي. ما عليه وليدي، راني ماكيه. الله عرقت مليح. اوه هذه القهوة عليها كلام، دير شوية سكر. لا اما زيدي لنا راني كدتو كاع. ما كليت بزاف، خلي شوية الفوق. او ما كانش هاد العام ناكلو وحدي، ما كانش كاع هادي صداق. يما هادا دوك ناكل مليح، نروح نرقد شوية. بسم الله. نشرب. لا اسمع، انت راني نشوف فيها في كاع اللحم هذاك، ما صدقت والو. صدقنا. صدقت هو. يا دلاتي يا خويا. انا صدقت دادي. اصبر ربي عاد جاي يعطيك واحد الخفيفة. واش قال لي؟ صح عيدك، ما تلاقيناش. واش راك لاباس جاري؟ لاباس، الحمد لله. سمعت بلي هذا العام ما ذبحتوش، هاتهم قيس قيس. قدم داب جاري ولا هو. تفضل. والله غير كثر خيرك، طليت لي على قلبي. قطرة الحم ما طاحت ليش خو، قطرة الحم. شكون جا؟ الجار الفوقاني. تفكرنا على بالو حنا ما ذبحناش، يا اخي جاب لي حقي تاع اللحم. ويلي يا بوه، عمرك الفريجيدار بالحم واش فيه؟ ماشي اللحم، الفحم. جاري هذا خبيه لي سمانه عندك، راك تعرف الفريجيدار تاعي راه معمر بالحشيش والبصل، راك تعرف. بصح بالك تصدقوا. خلاص امانه. امانتي. انتوما تاني راني منوي لحقت لي لهنا من هذوك الرحاين تاع اخر الزمان. ولك واش صرالي؟ اسمع، عندي هذا تاع la Suisse، روح له غير بالعقل او شوية حافيك مضيه لنا. ما تكسرش راسك حبيبي. وقتاش الوليله؟ 45 minutes ان شاء الله. هاك jeton، هاك خويا الغاشي، واش بيك؟ اتهلا. طلع صح اخو. واش خو c'est bon normalement prêt؟ ويلي retouche برك حبيبي، هاك. عطيني الموس تاعي، عطيني. هاك تفضل حبيبي، هاك موس تاعك. يا خو هذا الموس تاعي هذا تقعد بيه. واش راك تشوف فيه انت تعمل؟ كيفاش هذا نذبح بيه انت في ميزك؟ ما تقوليش قلت لي تاع ذبيحة. تاع ذبيحة يا خو، مالا تعمل تاع سليخه. بصح تاع ذبيحة لازمك تاع les gladiateurs samouraï، عبالك الرحاي تاعنا ياكل يشربوا direct. دوك انا باش نذبح يا خو نذبح بهذاك تقعد بيه يا خو. يا خويا واش حبيتني نقول؟ دقو direct، دقو sur place. بكري يا عجب ربي، حنا بكري كنا نشوطوا ريسان بوزلوف في الدار، ريحه البوزلوف في كل مكان. دوكا ولاو يمدوه عندنا ما نعرف شكون انا الشوار، تعطيه له سداس يرجعه لك خريف. خويا العزيز ما تستبن والو. الله يا صاحبي ولاك ما تستبنش، انا عباك مزيك اللي في الدار صح اللي غاتني وداقت ليا في اوروبا، عباك ما كانش كاع التمسخير هذا. انا ناكل كلش غير الهيدوره اللي نرميها، بصح لهنا تمسلو الهيدوره تاعو. واش كاين؟ واسمع مريض نتايا. واش بيه هذا؟ شنو تصوروا ما في القاعة، الريحة الدبان يطلع لي للدار. اسمك انت مارق انت يا جا، انا كنت نلعب في domaine شفتك تسرق، حبيت تسرق لي هيدوره تاعي يا واسمك هذه تاعي انا. انايا لازم دايما كي نطل من الطاقة نشوف هيدوره تاعي، انا نحس ببركة، لازم بركة تاع 7 ملايين تاعي دبر راسك باك تسعة وتمسخ. عنده الحق، الهيدوره تاعي كي نشوفها نحس بشعي مازال عايش. ايش نقول لك حاجة، اقسم بالله غير تعاود تربحها. ثانية بتهبلني او كبير سامع اليوم. شنو هذا يا خويا؟ ذبح به هذا، ذبح به دادي رمزي رمزي ذبح به رمزي رمزي. مش تهضر معاه. انا jamais شفت راجل خوات كيما اللي ما يذبحش الكباش. وانا واش ندير لك؟ يذبحش الكباش الغاشي خويا دادي صح عيدك حبيبي. وما ندقوش دق به. واش راك تحس؟ احساسك كنت بالسكر بنين يا. ايوا شو هذا؟ بابا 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 يا هذا. لا لا خرج. تابعتم 100% حمى مع هواوي. هواوي.